قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما ضل قوم بعد هدى كانوا عليه إلا أوتوا الجدل. صحيح الإمام الترمذي. قال أبو ذر: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وعليه ثوب أبيض وهو نائم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من عبد قال لا إله إلا الله ثم مات على ذلك إلا دخل الجنة. قال أبي ذر: وإن سرق وإن زنى؟ قالها أبي ذر 3 مرات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: وإن زنى وإن سرق رغم أنف أبي ذر. صحيح الإمام البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بينما أنا نائم رأيت الناس يعرضون علي وعليهم قميص، منهم ما يبلغ الثدي ومنهم من دون ذلك، وعرض علي عمر بن الخطاب وعليه قميص يجره. قالوا: فما أولت ذلك يا رسول الله؟ قال: الدين. صحيح الإمام البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يقتتل فئتين فيكون بينهم مقتلة عظيمة دعواهم واحدة، ولا تقوم الساعة حتى يبعث دجالون كذابون قريبا من 30 كلهم يزعم أنه رسول الله. صحيح البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من نزل منزلا فقال: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم يضره شيئا حتى يرتحل منه. الحديث أخرجه الإمام مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس منا من سحر أو سحر له أو تكهن أو تكهن له أو تطير أو تطير له. الحديث في السلسلة الصحيحة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في ركوعه وسجوده: سبحان ذو الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. الحديث في سنن الإمام النسائي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أم سلمة لا تؤذوني في عائشة، فإني والله ما نزل علي الوحي وأنا في لحاف امرأة منكن غيرها. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا غضب أحدكم وهو قائم فليجلس، فإن ذهب عنه الغضب وإلا فليضطجع. صحيح أبو داود. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة، وأول من ينشق عنه القبر، وأول شافع وأول مشفع. صحيح مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يغزو ولم يحدث بها نفسه مات على شعبة من نفاق. صحيح مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن اللعانين لا يكونون شهداء ولا شفعاء يوم القيامة. صحيح مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنكم ستفتحون مصر وهي أرض يسمى فيها القراط، فإذا فتحتموها فأحسنوا إلى أهلها فإن لهم ذمة ورحمة. رواه مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: